السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلنا فين يا أستاذ ياسين؟ لسه يا بابا في الولايات المتحدة. جميل، لسه في الولايات المتحدة زي ما قال الأستاذ ياسين، وده الفيديو رقم 3 لأن صراحة أثرنا هناك كتير أوي. لو رحنا المتحف الوطني للتاريخ الطبيعي في واشنطن، وده في حوالي 1900 قطعة أثرية مصرية. أما متحف مقاطعة لوس أنجلوس للفن، وده في لوس أنجلوس كاليفورنيا الولايات المتحدة الأمريكية، وده في حوالي 1600 قطعة أثرية مصرية. أما متحف الفن في ممفيس تينيسي، ده في حوالي 1400 قطعة مصرية أثرية. لو طرنا بقى على متحف كلوفلاند للفن في كلوفلاند الولايات المتحدة، وده هنلاقي فيه 1000 قطعة أثرية مصرية. أما المعهد الحر للفن بواشنطن الولايات المتحدة، وده فيه حوالي 1000 قطعة أثرية مصرية. لو حسبتهم كلهم هتلاقيهم 6900 قطعة أثرية مصرية. طبعا لو حسبت كمان جبت عليهم فيديوهين سابقين هتلاقي 2,028,900 قطعة أثرية مصرية. طبعا العدد يخض، وده في بلد واحد. الآثار دي كانت بتطلع ازاي؟ الآثار دي كانت أولا مسموح بتجارتها تجارة مشروعة، ثانيا كانت لحق للبعثات الأجنبية الحق في إنها بتاخد النص في الاكتشافات اللي كانت بتتم عن طريقها في مصر. وده كان وضع قانوني وطبيعي لغاية ما أصدر الرئيس مبارك قانون 117 سنة 83، وهو حماية الآثار المصرية وتجريم التجارة فيها. وكمان خلى موضوع الآثار إن هو ياخد النص ده لأ، هو كفاية عليهم إن هم بيكون ليهم حق الاكتشاف. وحاليا الحمد لله بقى عندنا دكاترة وعلماء واكتشافات بأيادي مصرية خالصة. وآخر حاجة طبعا كانت اكتشافات سقارة خير دليل. دمتم ودامت مصر خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.